Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم عندنا في les deux pages Facebook ديالنا Meubles For You و Meubles 4 Saisons. كيما العادة خوتنا، جبنا لكم موديل جديد، chambre جديدة و prix جديد. la chambre تاع اليوم اسمها Nouveau Ovale. le prix تاعها هو 12 مليون و200 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير صندوق هديه من عندنا. نخلوكم خوتنا مع ال début تاع الفيديو. نبداو خوتنا، نذكركم باللي اسم الغرفة هو Nouveau Ovale. le prix تاعها هو 12 مليون و200 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير صندوق هديه من عندنا لمعظم ولايات الوطن. la garde-robe تاعنا خاوتي، الخزانة فيها 2 مترات 42 طول على 2 مترات و12 ارتفاع. التقسام تاعها خاوتي كيما راه يبان في التصويره. Voilà les deux portes latéraux تاعنا بالزجاج برونز، فيه incision avec sablage et LED. فيها une poignée aluminium باش الباب تاعنا ما تعوج، ما يصرى لها والو. La carcasse تاعنا toujours en bois rouge. La finition تاعنا très bien finie خاوتي، مصبوغه بصبيغه GENSI spéciale pour bois، ما تصفارش، تبقى بيضة كيما راهي. نروحوا la table de nuit. La table de nuit تاعنا خاوتي فيها 50 سنتيمتر طول والارتفاع تاعها 80 سنتيمتر. فيها un seul tiroir télescopique. Voilà خاوتي le télescopique تاعها. La carcasse تاعنا toujours en bois rouge. فيها خاوتي une petite veilleuse واللي هي applique، تشعل blanc jaune و les deux en même temps. Le lit تاعنا خاوتي anti-tache كيما راكم تشوفوا، finition ديالو très bien finie. هذا خاوتي اذا طاشا، lingette خفيفة تمسحو كلي ما صرا والو. Le lit تاعنا خاوتي فيه 2 متر 70، 2 مترات و70 من la table de nuit la table de nuit، من le grand dossier le petit dossier coffre فيه 2 متر 30. ال matelas خاوتي اللي تجي فيه فيها متر و60 على متر و90، بصح le grand dossier تاعها خاوتي فيه متر 65 والطول تاعو 2 متر 30، puisque فيه هاد le petit dossier coffre مهدى مع la chambre. Voilà le petit dossier coffre، حاجة solide مخدومة finie ب l'anti-tache، ما يصرى لها والو. Voilà la deuxième table de nuit وال pouf المهدى مع les chambres ديالنا. نوريكم le sommier coffre خاوتي اللي يجي مهدى مع كامل les chambres ديالنا. يطلع ب les amortisseurs، يجي plein bois rouge خاوتي، فيه une séparation في الوسط بال bois rouge غامق يرفد لكم دوزانكم. Les lames ديالو كامل en bois rouge كيما راكم تشوفوا خاوتنا. فيه les amortisseurs، تعاود تابوي عليه غير شوية يعاود يولي كيما كان خاوتي. Voilà خاوتنا، نروحوا la coiffeuse. La coiffeuse ديالنا خاوتنا فيها 1 متر، الارتفاع تاعها 1 متر 55. Voilà les tiroirs télescopiques ديالها، plus فيها une porte coulissante على la droite، فيها les étagères تاع الزجاج باش المراة تحط فيها الدوزان. Voilà خاوتنا. وفي نهاية الفيديو خاوتنا ما بقى لي غير نخليكم مع la dernière vue تاع la chambre Nouveau Ovale. نذكركم باللي السعر تاعها هو 12 مليون و200 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير صندوق هديه من عندنا. تقدروا تواصلوا معنا على الفيسبوك على les deux pages تاعنا خاوتي، sinon على la chaîne YouTube ولا la page انستغرام، ولا تتصلوا بنا مباشرة على رقم الهاتف 0561 57 91 56، ولا على الرقم الثاني واللي هو 0557 60 28 08. Voilà خاوتنا، اللي يحب يزيد les matelas خاوتنا عندنا les matelas، يتواصل معنا على الخاص، نقولوا له les prix تاع les matelas ديالنا. Les porte-manteaux ثاني خاوتي عندنا كلشي، les tables basses. مرحبا بكم عندنا، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، chambre جديدة و prix جديد. يعطيكم الصحة وسلام. Never.